السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ رجعت لكم مقطع جديد. اليوم نلعب PUBG Mobile ونسوي memes. قبل المشاهدة زي ما اقول لكم دائما اشتركوا وتعدوا وفعلوا زر التنبيهات، خليه يوصلكم كل ما انشر جديد. لا تنسون تعبي، ترى اتعب هواي بالمونتاج لان العب بال iPad واصور وامنتج بال iPad، ترى تعب كبير وعلى مودكم اشتغل. لا تنسون تعبي، كل واحد يحط like وارائكم على المقطع. مشاهدة ممتعة. زين اوزي تعالوا، وينكم؟ scope 8. تعال حبيبي. عمو عزيزة قوم ذل من خاف. الله لا لا يا ربك، واحد وراي واحد وراي واحد وراي. لا كر الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا بس السلام عليكم. طفلة هلا ولا مرحبا. ما توقع. وخر. تكفى تكفى تكفى، لا تفنش لا تفنش. طب الكاميرا انت وين لقيت هاي الكلاوة؟ انا شعاوة. ها شلونكم يابا؟ ليش؟ أنا عفتك على مود إيش؟ حبيبي. وش هالخنزير هذا؟ خنزير أنت؟ هاي مشكلتي، ما عندي الرمانة. ابلع ابلع ابلع. اخ لا حلوة. يا معود. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ لك بابا فكر شوي. كل خرا دوخني. ابلع. وينك انت؟ أنا آسف جدا جدا جدا. خطية. ارحب يابا ارحب. هذا حقيقي ولا شنو؟ يا معود ما يموت. انطيني وجهك. تعال تعال. اخ يا ربي. حرامات يا اخي، لا تفنشني يا اخي، على ايش تفنشني؟ والله حرامات. باي. اسف. لا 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 بربك لا، انت شبيك؟ ما انمزح هذا. وين راح وين راح؟ والله ما انمزح. لا شو تسوي؟ والله هكر هذا، والله هكر هذا يا جماعة، هكر لو لا. okay يا حلوين، وصلنا نهاية المقطع. لا تنسى دعم للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.